سلام بيسو تماتيك داوتي لما عند حزركم مسخو حمشة مرت تيب ويحسوا لي فولتم نا تليجرام تيكين نورمال تليجرام نا نورمال تليجرام يكريكم ابديت نحلي لكم ابديت بروح حدش نجارات المدينة سو لوز فيديو متاينا حدش شيء تعليقكم سبسكرايب مقار بيسوكم زو فيديو دمو بلايك جمرو لوز فيديو خوصلكم مجمرات انا نقبر زين سلسة سرج تعللوا كليك نقبرا كما جمرة كريكم درقو تيب ماي ستوريز لين ماي ستوريز كليك نقولوا كليك مسجورنا ماي ستوري اركايف لين اركايف كليك نقبرا عاوزانا كاميرا ساين كليك نقبرا خذ لمثالي انا فوتو زماري سنقول لك او نيكست نقول امسروا لكم اربعه ممارس نيو سيلكت يغركم ليوزركم اكتبوا لكم تخليكم ولا ايفري وان تقدروا تخليكم خذ لمثالي ايفري وان تكونوا زي ازابل علينا ندورا ل موبايل نابلو كونتاكت نحرلنا دمو زخاليت نقبرا مالتي سو ايفري وان تكونوا زار على غيرنا بوست نقول مالتي كاوس بوستلو ناي سوري ابير مالتي اوزي حمزي مالتي حمزي ولكم سرنا بوستلو تلنا اوزي على حمزي ولكم مالتي حمزي دوص مالتي كاو بخال اي درجه كريكم دلكو تيبلا او سيتينغنا ناتي سيتينغنا مساعتنا ازانا مجمرا بالعد نص chat setting بتنيا ساكريك نلا كاو change chat wallpaper ني ازانا مجمرا كليك نلا كاوز بزح ممارق ساعتني بتعمل بزح كلار نيو أنا جن كاريك من دلخو كال جالاري فوتو مريضنا هنجرنا وول بيبر كنجبرها مقلي مالتي زي ما جمبر بعد لا سيلكت فروم جالاري نتوني أكليك نلا كاود سلو لكم فوتو تكون وول بيبركم تقدروا تخليكم مالتي خذ مثالي أنا فوتو زي ما رسلنا كاوزا رايت سايد كليك نلا مالتي كاو تحت تريو لكم سيت وول بيبر دنيا كليك نلا مالتي كاو هم سرو لكم اوتوماتيك غيروني مالتي فالشات تجبرت لكم بهم زمرت احنا مالتي ايوه اوزي شات نجبرنا مالتي هم سرو لهم هم زي خلنا مالتي ويت برنا كاو خازله ذا سالساي كيب لا لا سيتنج ناتي notification and sound لتونيا ساكريك كاو كل شيء زين هم سرو لهم notification تمثلنا تلك بدنسي ودمو كير بشنا مالتي زين ونخوينا نمصا زين اوف منغرهم يترشع مالتي ودمو بدنسي كاو چانالات لخونا ميسج تلاقت له ودمو ابلود تغورت له دمسي كير بشنا زين اوف مغار ياتر سالساي تيب مالتي برو اي درجه لو سرفا دمو ديفايس لتنيا ذا ديفايس كليك نغبرا كاو ديفايس له تايتوم او زي التخفوت له نا خاطم اكاونت من عينت موبايل تخفيتو نيرو امن تاي بوتا دول يريكم مالتي خذ 5 ولكم تكنو بوب 1 يالتونا الموبايل تكمل له قانون مالتي سو زي لوكيشن يرينا لإثيوبيا اونلاين يلو هذا اونلاين حمله يرين له او زي له تخفيت عمره اكتيف سيشن حمله رب اثيوبيان فرايداي يلنا مالتي سو متعينت ديفايس عم تخافته يرينا مالتي زدمو بتنقبا يطغمنا مالتي بعمشاي درجه ودمو زنا مጨረሻ لولقو دمو حنت جنا زي اكو سندل برايفسي اند سيكوريتي لدل سو هم جنا سرات الكيفولتا مالتي بايونا مان مسكرين هللنا لو اوزاتنا نوبادي مالي تسبينا نيجر مالتي جروبنا channel لا مان مسكرت نهللنا يو اوزاتنا نوبادي بنوال سيتينغنا كنسخاخنا خلينا مالتي زاتهم تدلوا مالتي بروفايل فوتوكم ما نسكرين نحليتكم يو اتكم نوبادي بمال ذا رايت كليك ذا رايت ساين كليك نغا نوبادي ما نمسو ايري مالتي ناي فوتو ما نمسو كري خلي مالتي مزغنا سكر كنغورن خلنا مالتي بحمشاي درجه لو قادم هذا سلسر بزنا خانا تحتي تليجرام فيتشر لنا
زي تايتومو ونا تليجرام نعلو شانالي لا 10 مليون كا سبسكرايبر نيو او زدمو حدشتي تيبات او دمو حدش فيتشر ابديت قبرتلو تليجرام او زتات فيديو مركع الى كان معناتو يو امسلو لكم زي داونلود ገይሮም ቪዲዮ ምርኣይ ትጥቀሙሉ ትኽእሉኹም ማለት እዩ ና ቴሌግራም ባዕሉ ሓደሽቲ አፕዴት ዝገብሮ ዘሎ አፕሊኬሽን ዝወሰኹም ነገራት ኣብዚ ፖስት ይገብሮም ወይ ድማ አፕሎድ ይገብሮም እዞም ቪዲዮታት ማለት እዩ ቱቶሪያላትን ሶ ኣትኹም እዚ ትጥቀሙሎም ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ሎማዓንቲ ሎልፎ እዚ መስል ቤተሰብ ታማቲክ ተተሞችኩም እዚ ቪዲዮ ላይክ ግበርዎ ሓደሽቲ ኣለኩም ደሞ ሰብስክራይብ ምግባር ቤተሰብ بخاري فيديو كش عن الجانا تانكيو بتاع عمال مسكين